قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابيه عن عبد الله بن جعفر بن ابي طالب رضي الله تعالى عنهما قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم ياكل رطب بالكفاء باب الحشد وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عباس الجريري عن ابي عثمان قال تبينت ابا هريره سبعا فكان هو وامراته وخادمه يعتكفون الليل احداثا يصلي هذا ثم يوقظ هذا وسمعته يقول قسم النبي صلى الله عليه وسلم بين اصحابه ثمرا واصابني 7 ثمرات جنبهن حشبه बिल्कुल ऐसा था जिसमें कोई आदमी कूदा और وبه قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا اسماعيل بن زكريا عن عاصم عن ابي عثمان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قسم النبي صلى الله عليه وسلم بيننا ثمرا فاصابني منه 5 4 ثمرات فحشبت ثم رايت الحشبه يشهدهن للبرسين باب الكتاب والتمرين وقول الله عز وجل وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا وقال محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور بن صفيه قال حدثني امي عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت توفي النبي صلى الله عليه وسلم وقد شبعنا من الاسودين التمر والمعين وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو اسامه قال حدثني ابو حازم عن ابراهيم بن عبد الرحمن عن عبد الله بن ربيعه عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كان في المدينه يهودي وكان يسلكه في تمره الى الجزار وكان لجابر الارض التي بطرني بطريقي رمة فجلست فخر عاما فجرني اليهودي عند الجزار ولم أجد منها شيئا فجعلت أترجم إلى قابل فيأبى فأخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال أصحابهم شرور نستعمل الرجال من اليهودي فجاءوني في نهر فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يكلم اليهودي فيقول أبا القاسم لا أنذره فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال فطاف في النهر ثم جاءه فكلمه فأدركه فجئت بقليل رطب فوضعته بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم فأكله ثم قال أين عيشك يا جابر؟ عيش من جمرة الباب में रहता فأخبرته فقال ارسلي بي ففرجته فدخل فرمدا ثم استيقظ فجئته بقبضة أخرى فأكل بها ثم قام فصلى اليهودية فرد عليه فقام في كتابه في النخل ثم قال يا جابر زدت وحدي فوقف في الجدار فجلدت ناقتيته فلبسته فخرجت حتى جئت النبي صلى الله عليه وسلم بشرته فقال اشهد اني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابو عبد الله عريش دينار قال ابن عباس معروشات ما يعرش من الكتب وغير ذلك عروشها او ثيابها باب حمل الجمال وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن عياض قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني مجاهد عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم جلوس اوتي بجمال نخله فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان من الشجر لما بركته كبركه المسلم فظننت انه يرمي النخله قالت فلنقول هي النخله يا رسول الله ثم التفت فاذا
حدثنا جمعة بن عبد الله قال حدثنا مروان قال أخبرنا حشيم بن هاشم قال أخبرنا عامر بن سعد عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تسبح كل يوم 7,000 عجوة لم يضره في ذلك اليوم سم ولا سحر. باب القران في التمرين. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا جبلة بن سحيل قال أصابنا عام سنة مع ابن زبير ورزقنا تمرا فقال عبد الله بن عمر يقول بنا ونحن نأكل يقول لا تقارنوا فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الإقران ثم يقول إلا أن يأذن الرجل. الله قال شقة الإذن في قول ابن عمر باب بركة النخلة. وبه قال حدثنا أبو نعيم حدثنا محمد بن طلحة عن زبيد عن مجاهد سمعت ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الشجر شجرة تقول مثل المسلم وهي النخلة. باب الاستحسان. وبه قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه قال سمعت عبد الله بن جعفر قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ كتب الاستحسان. باب جمع اللونين أو الطعامين إمامة. وبه قال حدثنا ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله أخبرنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عبد الله بن جابر رضي الله تعالى عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل رطب بالإحداء. بعض من أدخل الإيمان 10 والجلوس على الطعام 10. وبه قال حدثنا سعود بن محمد قال حدثنا حماد بن زيد عن الجارية عثمان عن أنس رضي الله تعالى عنه قال وعن هشام عن محمد عن أنس رضي الله تعالى عنه قال وعن سماع أبي ربيعة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن أم سليم أمة وقدت إلى مدة من شعير جشت وجعلته منه خليفة وأرسلت أربعة حكمة عندها ثم بعثني إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأتيته وهو في أصحابه فدعوته قال ومن معي فجئت فقلت إنه يقول ومن معي فخرج إلى أبو طلحة فقال يا رسول الله إنما هو شيء صنعته مسلم فدخل بيده قال أرسل علي 10 فدخلوا فأكلوا حتى شبعوا ثم قال أدخل علي 10 فدخلوا فأكلوا حتى شبعوا ثم قال أدخل علي 10 حتى عاد 40 ثم أكل النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام فجعلت أنظر هل لقد منها شيئا. باب ما يكره من الثوب والبخول. فيه ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز قال قيل لأنس رضي الله تعالى عنه ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بالثوب فقال من أكل فلا يقربن مسجدنا. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا أبو سفيان عبد الله بن سعيد قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال حدثني عتاب أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما زعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل ثوبا أو فصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا. باب الكبار وخورة الأراكي. وبه قال कबास भी एक फल होता है जंगली चीज, वो वर्कुल अराक और वो अराक कहते हैं वहाँ उसके गुजरात में लोग करते हैं मक्खन मुकर्रमा के खास के फल कहते हैं कबास. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرنا أبو سلمة قال أخبرني جابر
جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بما في زهراء نبي فباتا فقال عليكم بالاسود منه فانه يبيض فقيل اكنت فانملما قال نعم وهل النبي الا رعاها باب المجمرة بعد الطعام. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال سمعت يحيى بن سعيد عن بشير بن سالم عن سعيد بن النعمان رضي الله تعالى عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى خيبر فلما كنا بالصحراء دعا بطعام فما اوتي الا بصغير واكلنا فقام الى الصلاه فمجمد ومجمدنا. قال يحيى سمعت بشيرا قال حدثنا سعيد خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى خيبر فلما كنا بالصحراء قال يحيى وهي من خيبر على روحه دعا بطعام فلا اوتي الا بصغير فنقلاه فاكلنا منه ثم دعا بماء فمجمد ومجمدنا فصلى من المغرب ولم يتوضا وقال سفيان كانك تسمع من يحيى باب الله الاصابع ومسحها قبل ان تمسح بالمنديل. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اكل احدكم فلا يمسح يده حتى يلعقها او يلحقها. باب المنديل. وبه قال حدثنا ابراهيم المنذر قال حدثنا محمد بن قريب قال حدثني عن سعيد بن الحارث عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما انه ساله عن الوضوء مما مست النار فقال لقد كنا زمان النبي صلى الله عليه وسلم لا نجد مثل ذلك من الطعام الا قليلا فاذا نحن وجدناه لم يكن لنا منابر الا اكفانا وسواعدنا واقطارنا واقلامنا ثم نصلي ولا نتوزع. باب ما يقول اذا فرغ من طعامه. وبه قال حدثنا ابو نعيم حدثنا سفيان عن ثور عن خالد بن معدان عن ابي امامه رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا رفع مائدته قال الحمد لله الذي كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مبتغي ولا مستغنى عنه ربنا. وبه قال حدثنا ابو عاصم عن منصور بن يزيد عن خالد بن معدان عن ابي امامه رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا فرغ من طعامه وقال مره اذا رفع مائدته قال الحمد لله الذي كفانا